ديالي حنايا في عندليا دابا. تحية لكم كبيرة من عند اختكم مريم. كي بقيتو، كيبقاو وليداتكم، الحباب ديالكم، العائلة ديالكم؟ نتمنى لكم الخير والتوفيق والسعاده، خارج الوطن وداخل الوطن، من عند اختكم مريم وخالتكم رحمه. مواح عليكم، كنموت فيكم، كنبغيوكم غير السعادة في الحياة ديالكم كما كتبغوها انا نتوما. وشكرا الناس اللي كيخليو commentaires مزيون وخلوا فيديوهات كيكملوهم وتعاليق مزيونه بحال وجههم الغالي. شكرا بزاف بزاف والله. حنا في عندليا دابا، كنشكركم خوتي الغاليين اللي خطيكم عليا. هذا هو السوق القديمة ولا الجديد عمي مصطفى؟ ها الجديد بقى لي. سمحوا لي اخوتي ما بديتكمش تصور منو. دابا حنا خارجين السوق القديم، البلاصة اللي كان فيها السوق القديم. خليكم معايا، تابعوا الفيديو، راني غنمشي لواحد البلاصة مزيونه نصوركم. هذه الارض مزيونه، ثمن مناسب. كاين الناس هنا، كاين الناس اللي عندها الديور ديالها هنايا، عندها اللي كاريه وكاين اللي باغية تشري. هذه السكة ال train خلاص كدوز من فوق. هانتوما كتشوفوا الدنيا غزاله، منطقة مزيونه وزيانات. هانتوما راه هي عندليا فوقيه وكاينه عندليا التحتية. تحية الناس عندليا تبارك الله عليهم. تحية خوتي العزاز في مكان. وهانتوما شوفوا على منظر هنايا كيحمق. هانتوما شي حاجة تبارك الله، الدنيا فنه ما شاء الله. كاين الارض هنا خاوية، كاين الناس باقا كتشري الارض هنا باقي. فهمتوني العزاز ديالي، الزراع وداك الشيء مزيون. المهم خليكم معايا وتابعوا الفيديو. هنا خرجنا عندليا دابا نيشان. هانتوما تبارك الله كيفاش هاد القطعة كلش راه عندليا سيدي الزرع، الصلاة على النبي. هانتوما كتشوفوا الزرع كيفاش عندك فنه ما شاء الله. خليكم معايا وتابعوا الفيديو اخوتي العزاز. هذه الطريقة كتخرج direct لعندليا. تابعوا معايا، عندي واحد المفاجاة مزيونه غنوريها لكم. واحد البلاصة مزيونه ياسر كتعجبني بزاف ومزيونه وفيها داكشي كيحمق. يا سلام، حنا خارجين نيشان عندليا دابا. كنشوف حنا خارجين طريق 90. ها الكامبو هنا، هذا ديال الشي ديال الرياضة وداكشي. هاد الجمهور الناس هما déjà عملت معكم واحد الفيديو خرجنا هاد عندليا. غنمشيو لهاد الطريقة اللي تزيد سيدي حسين، الطريقة ديال كدير سيدي حسين. تحية لكم، تحية رجال البلاد خوتي العزاز الغاليين. المهم هانتم خليكم معايا وتابعوا الفيديو اللي هنا. هانتم هذه كتمشي على طنجه، تبارك الله. انا كنقول لكم العام ما زرعوش على الماء ولا عمي مصطفى. الله هانتوما العزاز ديالي، هذه هي الطريقة اللي كدير على سيدي حسين باش نمشي نوريكم واحد البلاصة مزيونه. والسد، شمن سد هذا عمي مصطفى؟ شنو نقولوا له؟ ها سد سيدي حسين. العزاز اللي بغى يخرجوا هنايا، هانتوما يبدل المنظر ويشوف التارة. ها الزرع، شو الصلاة على النبي. هانتوما ما شاء الله، هذه الدخلة اللي كتدخل للسد هنايا سيدي حسين. البطيخ من الزرع بس البطيخ يمكن على الماء قليل ولا ما. حنا خارجين حنا كامل على طريق سيدي حسين. هانتوما خوتي بس شاد الشطيبات مزيان، المنظر واعر هنايا. هانتوما شفتو راه هو داك السد كيبان من هنا. شو الصلاة على النبي؟ راه صورت صورت الحقيقة ما كيبانش عمي مصطفى. المنظر كيحمق. كرهتكمش تكونوا معايا اخوتي هنا تراو. شو راه هو الطريق سيدي حسين فين كاتبه لكم ليه. وهادشي اللي كاين العزاز ديالي. انا ماشية لكم معايا وتابعوا الفيديو مزيان. ها البلاصة اللي غندخلوا لها عمي مصطفى هي هادي، ها الغرس، ها هي هادي. خليكم معايا تابعوا الفيديو خوتي العزاز. مفاجاة واعرة، شوف انا منظر كيحمق. هذه المزرعة الذهبية غزاله. فين هما؟ ها هما تبارك الله عليك الخلاص. ها واحدة فيني، واحد الدجاجة زويونه حتى هي كتحمق. شو هذه فيها النقيطات مزيونين، شحال فنيونه فيها العطش. شفتيها مسكينه قالت لا مزيونين تبارك الله. شكرا الله يرحم والديك. صافي واخا. شفتوا فنين هاد البريك تبارك الله. شكرا المرضى تبارك الله عليك اخي. هات شوفوا اخوتي البريك مزيونين. هاد الولد مسكين خدامني كيوريني، قال لي هما اختي مريم برك مزيونين. شي صلاة على النبي شحال فنين ما شاء الله. هذه المزرعة الذهبية اللي بغى يجي يشوف هنا يجيب وليداتو يساريهم، منظر واعر. هانتوما هاد الدخلة باش كندخل من هنا، وهذا المطعم كاين الدجاج الرومي عندهم في الماكلة، في البلدي، الحمام، القلايج تبارك الله كيحمق كيدير العقل. فين هما يا خرين ليه هنيا كالمرضي؟ هاي داكشي تبارك الله عندكم. عملتوا النيله ديال البلاد، هذه النيله غزاله هذه. نعملوها بزاف. بحال الشاو. لا حنايا في ملوسة حنا كنبيضوا بهذا ال couleur هذا. تبارك الله عليك المرضي، الله يعاونك. تبارك الله عليك، كيحمق هادشي عندهم زوين. هاد الحديقة كتحمق العواسي توين، يجيو العائلات، الوالدين، الناس كبارين يفوجوا. بلاصة منطقة مزيونه هاد البلاصة ديال سيد حسين، كتحمق اخوتي العزاز. وما عرفتهمش فين مشاو، ما بانوش، واقيلا تخبعوا. منظر مزيان كيحمق، كيدي العقل يا خوتي العزاز. تحية لكم خارج الوطن وداخل الوطن. كنتمنى تكونوا معايا الصراحة في هذا المنظر كيحمق. شوف الداليه كيف طلعت لينا الشجر وكلشي عند تساراو تفوجوا شوية خوتي. فين مشاو وليدي هذوك؟ واخرين صورتهم تما، واخرين ما جبرتهمش، واخرين ما جبرتهمش. دابا كتسقي هذا المنظر باش يعطي الحرارة باش ما يبش هذا الورد، ياك؟ تبارك الله عليك المرضي، الله يعاونك. ها القطيطه جاتنا عندي، ها الزين. سبحان الله فين ما مشيت القطط كيتبعوني. اجي الحلاوة اجي. مزيان فيهم الخير، كيتبعوا عندنا الناس الخير. الله يصلح على النبي وما مزيونه. حتى هما عندكم هنا، ياك؟ المنظر كيحمق ما شاء الله، الله الا فنيون هادشي. شو تبارك الله الفران ترى داك المنظر ديرها البركة. خلي ما جبرتهمش مع فين تلفوا. المهم هانتوما العزاز ديالي شوفوا معايا، كيهبل هادشي كيحمق. ان شاء الله المنظر هنا مزيون. هانتوما هذا الفران بحال المنظر بحال داكشي. هانت باش كيغسلوا يدهم هنايا، عندهم داك بحال الطاجين داكشي مزيون. عمي مصطفى غتجلس تما، تحية لك. شوف عندهم شي بحال الخيام داكشي كيحمق. انا قلت شنو تشرب انت عمي مصطفى؟ ايوا شنو غتشرب؟ علاش؟ هادشي مزيون، هذا بحال الخيمة شي كيحمق قديم مزيون كيدي العقل ما شاء الله. شي مزيون عمي مصطفى. شوف هادي عاوتاني كتحمق هادشي. شو راه منظر هنا مزيون ما شاء الله. شوف كل بلاصة عامل عمي مصطفى القيطون ديالها. شو القطيطه تفنينها، شو القطيطه الزنق والكار، شي شحال زويونين اخوتي. ها انتم شوف المنظر كيحمق عندهم. شوف بغا يلعب هنا العواول كيجيو داكشي بحال الدكيكنات والبير، ياك عمي مصطفى؟ شنو غتشرب؟ قول له يعطيك اتاي. شو تبارك الله داكشي مزيون. هانت البيورات عندهم الحق مغطيين شو مطيشه داكشي مزيون. خوتي العزاز تبارك الله عليكم، خليكم معايا تابعوا الفيديو حتى نكمل نصور معكم. دابا القطة برزطتني اخوتي العزاز. هذا المنظر كيحمق كيدي العقل ما شاء الله. الطوس راه مشى من ليه، راه مشى. دابا القطيطه جات عندي. ها انتم عباد الله شوفوا خوتي العزاز المشاهدين، غتخشيتكم ما بالعصير ما غتشربوا ما والو. ودابا انت ما باغية تاكلي العصير ديالي القطيطه. مشي عمي مصطفى جيبو، مشي. لا والله يا صافي الدراري قول لهم واش نكمي هنايا، نقول لك شي حاجة ما يهضروش معاك. وقيلا عندهم انا واحد البلاصة يمكن كيكملوا فيها الرجال. شفتوا هذاك الرجل اللي كيكمل. خوتي العزاز ديالي تبارك الله، كنا في الطبيعة وفي هاد البلاصة. جات عمي مصطفى شوية باغي خصو يكمي الشقايف ديالو، الله يعفو علينا وعلى الجميع. حنا جات سيدي حسين، تحية لكم اختي. ان شاء الله ما نضرش، ان شاء الله ما نضرش. راه خاصني نوريكم وجهي العزيز الغالي عليكم، حيت ما وريتكمش وجهي شحال ما صورتكم وجهي، صورتكم المهم وجهي ما كيبانش. المهم هانتوما شوفوا وجهي ومضت قلبي كيف عطات النتيجة ديالها. قولوا لي الصراحة، سيروا قلبي سوا كيبين النتيجة وكيخلي وجهي يا سلام والله العظيم. الا كلشي كيقول اختي مريم تبدلتي وجنانيتي وجهك تبدل تبدل تبدل. هانتوما القطيطات انا فين ما مشيت كيجيو عندي سبحان الله العظيم. عشان طلعنا فيها فني ما شاء الله كيطلعوا عليهم مع الله. هاد البلاصة مزيونه فيها القطيطات ياكوش والورده العيال. هانتوما خوتي العزيز المحرم اللي ما يجيبش ولاد الخدامة، كاينين الدراري ضيفين، الناس كيلعبوا وليداتهم هنايا، كيجيبوا وليداتهم من هنايا. تبارك الله عليكم اخوتي العزاز. مشغول دموع عبد السلام الشاون واعرة هاد البلاصة، راني قلت لكم الاسم ديالها فين. وكاين بيضات ديال الحجل والجداد عافينا اللي ما فيها ما دابا الحرارة ما نوريكم عكس الصراحة. انا كل هاد البولو مزيان نمشيو لغدا كرموس بيضة دابا باقي ما وجدها، هات هاي وجد باقي ما وجدش مزيونه. هادي جلسه احلى جلسه في العالم هي هاي. ها بلايص العيال، ها الوارد، ها كلشي. ها خلاص الحبيب ديالي، ها انا ندور لكم الكاميرا. هي الداخلة باش كنجيو من الزنقة ملي من برا باش كندخلوا القهوة. الداليه شوف واحد البليصه مزيونه مبليه كيدوزو فيها الهواء وكلشي. الطبق معلق داكشي دبواله مزيون، شي منظر كيحمق. حالكم تبارك الله عليكم. فيديو اخر، vlog اخر. تحية خوتي العزاز غاليين على قلبي، ما كرهتكمش تكونوا معايا في هاد الكلسه. هذا المنظر كيدي العقل والو. عمي مصطفى، هذوك البيضات ديالاش زيون كيبيعوهم، كيشريو الناس البيضات هنا، كلشي اللي بغى شي حاجة كيديها. عمي مصطفى وانت كيجيبني وكيبقى معايا. تحية لكم بالسلامه، bye bye. العزاز غادي المنظر واعر طبعا. حياكم vlog اخر، فيديو اخر. تحية لكم، فيديو اخر بالسميه بلا سميه. سلامه مريم، تهلاو.